بسم الله الرحمن الرحيم. Alors voilà l'exercice 10. Donc في l'exercice هذا غادي نتكلموا على ليون دو فوسفات. هذا ليون دو فوسفات راه سي ان ليون بولي اتوميك. شنو معنى بولي اتوميك؟ يعني كيتكون بزاف ديال لي زاتوم. شدينا بزاف لي زاتوم وكونوا ليا واحد ليون اللي هو بولي اتوميك متعدد الذرات. الوغ اللي سميناه الفوسفات. الوغ مناش كيتكون هاد الفوسفات هذا؟ كيتكون من ذره وحده ديال الفوسفور اللي هي بي، كنرمز ليها بي. الفوسفور كنرمز له بي. وكيتكون من 4 ديال لي زاتوم ديال الاكسجين. بيان سيغ الاكسجين عارفين باش كنرمزو له اللي هو او. سي كلير. مننساش ان هاد لي 4 اتوم دوكسيجين بورت 3 شارج نيجاتيف. هاد لي زاتوم ديال الاكسجين اللي مرتبطين بالفوسفور بي فهما بيان سيغ كي عندهم 3 ديال لي شارج نيجاتيف. اجيو نديرو بحال واحد الشيما صغيره اللي كتسهل عليا القراءه ديال هاد الاكزارسيس هذا باش نفهم هادشي هذا بسهوله ونعرف كيفاش نتعامل معاه. الو الفوسفات ديالي، فوسفات اللي هو هذا فوسفات، دونك كيتكون ليا من الاتوم وحده ديال الفوسفور اللي هي بي ومن 4 ديال لي زاتوم ديال الاكسجين. سي كلير. الاكسجين 4 ديال لي زاتوم. مننساش ان هاد لي 4 اتوم ديال الاكسجين بورت 3 شارج نيجاتيف. 3 شارج نيجاتيف يعني 4 ديال العناصر كيمتلكو شحال من شارج؟ 3 ديال لي شارج نيجاتيف. الو وحده هنا نحطها هنا، وحده نحطها هنا، وحده نحطها هنا. واش هادي غادي نزيد ليها شارج نيجاتيف؟ لا. انا عندي 4 العناصر وعندي 3 ديال لي شارج. دونك ملي غادي نقسمهم وحده غادي تبقى بلا شارج نيجاتيف ديالها. واضحه الفكره؟ حيت ميمكنليش نشد شارج ونقسمها على جوج. واضحه الفكره؟ راه هادي شارج ميمكنش تقسمها ولا راه شارج راه واحد لونتي اللي هو مستقل بحال لاطوم. واش لاطوم يمكن نزيد نقسمها؟ واش عمرك سمعتي 0.5 ذره؟ لا. عندي ذره وحده، 2 ذرات، 3 ذرات، 4 ذرات، كيكون عندي واحد لونومبر اونتي، واحد العدد صحيح. تكلير. الوغ هذه هي، هذا هو ليون ديالي. انا حاولت نعطي لي زوكسيجين عطيتهم لي شارج نيجاتيف ديالهم. لاحظتوا؟ اذا هاد الشيما هذه ماشي بالضروره تكون صحيحه، مي غير كتبسط ليا النظره ديالي على هاد ليون بولي اتوميك. سي بيان. الوغ اجي نكتبو لا فورمول دو سيت ايون. حنا بغينا نكتبو لا فورمول. شنو كنديرو؟ كنكتبو لي كونستيتيون ديال هاد ليون هذا، كنكتبو لو سامبول دو شاك كونستيتيون. الوغ هاد ليون هذا اللي هو الفوسفات كيتكون من ماذا؟ من الفوسفور. شحال ديال الفوسفور؟ واحد، يعني اتوم وحده. دونك مكنكتبش حتى شي عدد هنايا، حيت حنا شنو عارفين؟ الا كانت ايون ديالي اولا الموليكول ديالي كتكون من جوج، خصني ندير جوج هنا. الى 3 ديال لي زاتوم ديال الفوسفور خصني ندير 3 انسي دو سويت. واضحه؟ هادشي ديجا شفتوه في الدوزيام اني كوليج. دونك لو نومبر ديال لي زاتوم كنوضعها في هاد البلاصه هادي في الاسفل على اليمين. بالنسبه لو نومبر ديال لي زاتوم ديال الاكسجين اللي هو او، شحال عندي؟ عندي بيان سيغ 4. لاحظتوا؟ الو بي او 4. مننساش أستاذ لي شارج ديالي. بيان سيغ عندي هنايا 3 ديال لي شارج نيجاتيف، دونك 3 موان. واضحة الفكرة؟ إذا بي أو 4 3 موان. هذا هو لا فورمول ديال ليون ديالي. الوغ ديتيرميني لا شارج إلكتريك دو سيت إيون. الوغ هاد ليون هذا كيف ما كتشوف انطلاقا من لا فورمول ديالو فهو شنو قالو؟ اكتسب 3 ديال لي شارج نيجاتيف، سيتادير اكتسب 3 ديال لي زيليكترون زايدين. واضحة الفكرة؟ حيت لي زيليكترون هما كيمتلكو لا شارج نيجاتيف. سي كلير. دونك لا شارج إلكتريك بما انه اكتسب 3 ديال لي زيليكترون، سيتادير 3 ديال لي شارج نيجاتيف اكتسبهم. الوغ كيفاش غادي تكون لا شارج توتال ديالو؟ سي فاسيل، غادي تكون موان 3 او. علاش؟ لان كل شارج وحده شحال كتعادل موان او. الى عندي جوج شحال تكون؟ موان 2 او. الى عندي 3 موان 3 او، انسي دو سويت. لاحظتوا الفكره؟ اذا بما انني حصلت في
في لا فورمول دو سيت ايون وظهر لي انه اكتسب 3 ديال دي شارج بوزيتيف نيجاتيف، دونك غادي تجي مون 3 واضحة الفكرة. دوني لو تيب دو سيت ايون، بيان سور هاد الايون هذا ديالي واش هو ايون نيجاتيف او بيان ايون بوزيتيف. بيان سور سي ان ايون نيجاتيف. لي زيون نيجاتيف في الغالب كيطلقوا عليهم لي زانيون، واضحة الفكرة. سوا كنسميه ايون نيجاتيف او كنعطيه هاد التسمية ديال لي زانيون بحال سي كلير. نسمي هنايا ايون نيجاتيف، سي كلير، ايون نيجاتيف. او بيان هنايا واحد الغومارك بسيطة، سي ان انيون. دونك نجيو نحسبوها، سي تخي فاسيل. الوغ نحسبو لو نومبر دي زيليكترون ديال الايون الفوسفات، مي دير اتونسيون بالنسبة لي زيليكترون ديال الفوسفات شحال كيساويو و لي زيليكترون ديال الاكسجين شحال كيساويو. حنا عارفين ان الفوسفور فيه 15 الكترون و الاكسجين فيه 8 ديال لي زيليكترون، سي كدا. لا نجيو نصايبو المسألة هادي. الوغ لو نومبر des électrons dans l'ion de phosphate égale à quoi? Égale le nombre des électrons qui sont dans le phosphore هذا زائد le nombre des électrons qui sont dans l'oxygène هذا وفي هذا وزائد هذا وزائد هذا. لاحظتوا؟ دونك نبداو بالوسطاني égale à quoi? Égale le nombre des électrons ديال الفوسفور اللي هو 15 ديجا ظهر ليا في لي دوني. واش الفوسفور اللي هو هذا واش اكتسب ولا فقد شي حاجة؟ ما اكتسب، ما فقد حتى شي الكترون، دونك غادي تكون أو غادي تبقى ليا لا فالور كيف ما هي بلوس هاد الأكسجين هذا كيف ما كتلاحظ ما عندو حتى شي سين، دونك ما اكتسب ما فقد حتى هو، دونك غادي تبقالو 8 ديال لي زيليكترون كذلك. بالنسبة لي زوطخ عندي هنايا هاد الأكسجين هذا عندو شارج موان إيسي، هذا عندو شارج موان إيسي، وهذا تا عندو شارج موان إيسي. شنو كيعني هادشي هذا؟ كيعني أن كل إلكترون من هاد لي تخوا كل اتوم من هاد 3 اتوم اللي هنايا فهما اكتسبوا اون شارج نيجاتيف، سيتادير اكتسبوا الكترون. الوغ ما تبقاش عندهم 8، غادي تولي عندهم شحال؟ تولي عندهم 9. الوغ هي زائد 9 في شحال؟ في 3، سي كلير. دونك نجيو نحسبو هادشي هذا في كالكالاتريس بيان سور. الوغ 15 بليس 8 بليس بيان سور 9 بليس 9 بليس 9. لاحظتو اللي هي شحال؟ اللي هي 50 بيان سور الكترون. إذن هذا هو العدد ديال لي زيليكترون اللي عندي بيان سور في هاد ليون دو فوسفات اللي هو عبارة على واحد ليون بولي اتوميك، سي كلير. على بيانتو نشوفوكم ان شاء الله في دي زوطخ اكزارسيس. ميرسي بيان.